وصايا طويلة. كانت وصية من يموت الصمت حتى ينتهي وقت الحداد. وكان في عرف البنفسج أن من يحتاج حبا لا يكافأ بالجحود. وكان صوت الليل دوما عزف مزمار من البوص الرفيع. وكانت الدور التي في الحي واسعة كرائحة السقصل، فاختفت كالحلم واندثرت كذاكرة مروعة. وكنت أصادق البحر الطويل وأختبي بين الأكاسي وهي تلمع في الظهيرة. كل ما في القلب يجعلني معاذا من وساوس هذه الساعات، وهي تدق عالية بصوت كان يزحف من بعيد في نسيج الوقت، يوقظني على المطر الذي يجتاز كل الغيم، يبتلع السكون. وكان لي وجه ومرآة، ولي قلم وأوراق، وأعزف ما أحب على الوتر.